السلام عليكم، صباح النور، صباحكم مزيان. اليوم بدات 8 الصباح ان شاء الله غادي نبداو الخدمه ديالنا وغادي نبداو النهار ديالنا. نتمنى يكون يطلع مزيان. هاد البروغرام جاي يساعدنا شارجي شي شويه ونتمناو الاستفاده للجميع وما تزعلوش. خليكم معنا. معكم كوتش مراد. اليوم عندنا لا سيونس ديال نديرو البروغرام. عندنا لي جون، دونك لي جون اون فا ترافايي 5 اكزرسيس، 5 ديزيكزيرسيس ديما في لاماس، ديما بريت دو ماس. دونك 5 ديزيكزيرسيس غادي من بعد نشوفو كيفاش كومون فا ترافايي سي ديزيكزيرسيس و حتى لي كونسيل تكنيك ديال كل اكزرسيس. دونك شنو خصنا نديرو شنو ما خصناش نديرو كل اكزرسيس. دونك 5 اكزرسيس غادي نخدموهم دروب سيت. دونك دروب سيت شنو هي؟ ما دخلناش هذا الموضوع، هو ولا نقولوا دروب سيت ولا سيري ريغريسيف. هاد الدروب سيت هادي ساهل. دونك نخدمو 3 سيري كلاسيك اللي هما مثلا من كل سيري فيها من 8 حتى دي ريبيتيسيون، ولا من 6 حتى ل 8 دي ريبيتيسيون. 3 ديال غير نرتاحو 2 مينيت، عاوتاني ندوزو دوزيام سيري، عاوتاني 2 مينيت، تروازيام سيري. كاتريام سيري شنو ندير بها؟ ندير بها 6 دي ريبيتيسيون وتنتبعها لي ديشارج. كنحيد لا شارج، دونك 10% من لا شارج ديالي صافي. مثلا دابا غنبداو البروغرام ديالنا فيه 5 ديزيكزيرسيس. ليكزيرسيس اللي هو السكوات 4 كيدي هنايا، ومن بعد غادي ندوزو الدوزيام اكزرسيس اللي غيكون هو لي اكسبونسيون. التروازيام اكزرسيس غادي يكون يسير لي تاع جون طوندي ا تاع. كاتريام اكزرسيس غادي نخدمو لي زيسكيلون بيه في لي اكسبونسيون ماشين. والسانكيام اكزرسيس والاخر اللي غادي نخدمو في لا ماشين دايما تيكون ديال المولي اكستنسيون مولي نوفو لا ماشين. دونك بروميي اكزرسيس هو سكوات بار كير 4 اللي هنايا. دونك بالنسبه للسكوات اكزرسيس اللي يخدموه كلشي، ولكن ضروري نعطيو شنو خصو يدار في هاد الاكزرسيس شنو اللي مخصوش يدار. دونك بروميير دي شوز لا باغ غادي نمشيو نحطها. دونك لا باغ ما نحطهاش هادي، نحطها على كابي على. دونك هادي اللي كنا نشوف نديرها ديما خصنيش ندير ولا نحطها شي هادي، ولا خصني ندير نحطها كابي. هادي بالنسبه لا باغ فين نحطها. دونك لا باغ هي هادي قولي لي جون في كابي ما غاديش نحطو تحت لا باغ. دونك لا لي جون بوزيسيون لي جون غادي نحطو شي لا ديما غادي نابونسير قدام واحد 30 سنتيم هكا نكسر لي جون ديالي باش إلا حطيت عليها رجلي شنو غادي يوقع؟ يكون بريسيون كله نازل على لارتيكيلاسيون دي جون. هادشي هذا هو البروغرام. دونك نزيدو افونسي شويه لي جون قدام واحد 30 سنتيم، بوسي شويه لي فيس ديال الجور وديما فهمت الهو. انسبيري لا ديسون، اكسبيري لا مون. ديما كنهود التيبيا suivre l'angle 80 degrés d'aide. Maintenant, je pousse. On dit pas quoi, نازل على الطاولة. البوا كله نازل على الطاولة. دونك 6 حتى 8 ديال ريبيتيسيون. وهنا حاجة أخرى اللي نهضر عليها هنا وهي البليز امبورطون هنايا تري انتيريسون هاد الحاجة. دونك بالنسبة حتى لفين غنهود؟ كاين اللي غيقول لك نهود حتى لتحت السكوات، خصني نهود حتى كومبلي، ندير سكوات كومبلي، يعني نهود حتى لي زيسكيو يتوشيو المول. دونك
بزاف اللي يديروها كبدا. هنا في الكاد بيدي انا ما تنصحش بها، نقول شي واحد يديرها. علاش؟ الا نزلت لتحت شنو غيوقع؟ نتوما شوفوا معايا. الماء غادي نهرب هون هنا الكولون فيرتيبرال هيدرون. إلا لاحظت شي كتخرج هذا الموضوع هنايا هو اللي ناقين. ملي جا تهول بزاف توصل لواحد النيفو لابارتي انفيريور ديال الكولون فيرتيبرال ساكرون من بعد يبقاو وصل هذا وتما مع لاشارج إلا كانت بزاف شنو يوقع؟ يمكن يوقع شي إيرني ديسكال ولا شي حاجة في الكولون فيرتيبرال. وهادو نعلمو فيها يعني كل مرة خدمة بالمرة غادي يوقع شي إيرني ديسكال ولا شي حاجة. دونك بريفيرونس خليك في السكوات عاد ديال التوكيل هذيك هي وطلع حال وشوف البوزيسيون ديما هنا حتى هنايا. دونك هنا ونفعل حتى شي دير سكوات ممكن ديرها بابليك فيها هي، لكن هنايا في الكربيكي ما يمكنش من أحسن تندور. دونك السيري الأول ديالي درتها شحال بقاولي؟ بقاولي دو سيري كلاسيك 2 minutes de repos attaquer deuxième série, 2 minutes de repos troisième série, quatrième série, agiu معنا. Donc maintenant on enchaîne directement les charges diagonales, 2 décharges. Donc c'est des répétitions d'abord plus de décharges ونساليو drop set. أربع كلمات لا un échec, décharge lourde. Hop. Deuxième décharge, allez, enchaîner, sans temps de récupération, 15 jours de repos. Hop. Deuxième décharge à l'échec, c'est les notes drop set. Donc deuxième exercice, leg extension. Leg extension, deuxième exercice, c'est un entraînement drop set. Donc les conseils techniques que je me suis dit, je me suis dit faire des exercices d'Ayman. Première des choses, manchon. Et contre la partie inférieure ديال التيبيا هنايا نازل على تحت ديال التيبيا ديالي. عندك ديال الارتيكولاسيون الجنون كنت القنت جي هنايا. كان اللي دايما مساعدة شمسية هذا التواريخ الكتريك قدام بحيث الصوت ديال الجنون ديالي يجي على جهة القنتي. دونك هذا هذه الأشرة هنايا دريت لهم ديوري علاش؟ باش نستقبل الديور ديالي إلا ما شطحتش هنايا شحال ممكن كنتهز باش نبريفيتيها من
نحس بالفيس ديالي كنشوف هنا باش نستابيلي الكول ديالي مزيان ومن بعد نشوف لي لوطي ديالي شبري مزيان نشوف ونشوف باش نرجع ديما نروح من هنا 80 دوغري ولا تما مخليش حتى يحطوا له داخل حتى النهاية حتى القد ولا ديما واحد جوج وثلاثة هنايا لا دونك 80 دوغري ونتم الريفيرونس تبقى شويه هنا بحال دو سومون نعطي هنايا عاد نهبط دونك هذا كان تورني سيري ديما بنستحق شويه ديال ريبيتيسيون كنت 3 سيري كلاسيك ديالي نستحق 8 ديال ريبيتيسيون 3 سيري 2 minutes de temps de repos entre chaque série ومن بعد 4e série نونشيني 7 ريبيتيسيون suivi دايما ديال لي ديشارج دو ديشارج وجنسالي ما كاينش الكونتر كيباراسيون دايما بين لي ديشارج وجنسالي التروبسات ديالي ولي جيست دونك هذه كانت بروميير سيري 2 minutes ونشيني دوزيام سيري quatrième série 7 répétitions plus de décharge donc c'est donc série de top 7 exercice d'extension, ligue extension c'est un exercice général vaste externe, vaste interne doit être cette donc quand nous série exercice ديالنا top 7 ديالنا deuxième exercice en deuxième troisième exercice ديالكم 3 sur les terres jambes tendues haltères troisième exercice sur les terres haltères jambes tendues دايما دونك شنو خصنا نديرو هاد ليكزيرسيس شنو نكيبيتي دايما دونك جونطوندي هنا ليزالتير كنهاولو اللي مهم بزاف ليكزيرسيس هو لو دور سكور مقابل او شي طاول هنايا دونك هنا لا فريكو سكور مقابل نهود دونك ليزالتير هنايا دايما بريز بروناسيون ليزالتير وجنهود au-dessus du genou ديالي عندي نهود وجنهود هنا ديما كنتفاعل شويه كنشوفو اللي هوب وكنجبد عندي الفوق الوضو ديال لي جونب طوندي نقولو لي جونب طوندي لكن ضروري تخلي واحد شويه لا فليكسيون هنايا في الجنو ديالي خمسة هكا باش نخفف شويه القلق دونك حد هنايا هو بيان ماشي باش تولي درت هاد الستيب هذا هنا علاش شي ناس اغلبيه اللي كتخدموا في هاد ليكزيرسيس على لي ديسكيزون ملي جا نهوج نهوج الى تاعنا كنحس بيان يتيري لي ديسكي ديالي و يعني شويه داكونس لكن الناس اللي يسوق كنهوج حتى هنا جا تحس بوالو خصك تحط الارض زاده يلاه جا تحس شويه دونك الناس اللي عندهم سوبليس وهذا احسن يديروا هذا ستيب هكا طلع فوق منهم ملي جنحاول دابا حتى هنايا ما نحس لا طونسيون ديالي احسن ما نحط نبقى ندير نوقف في الارض ونحط لي زاد باش نجي نحط لي زاد الارض هنايا نهول مزيان نحس بالتيشيو ديالي خدامين مزيان احسن دونك بالنسبه لي انا كنخدم فوق ستيب ولكن اللي سوبليس شويه صافي يخدم في الارض ماشي مشكل يلاه جاي يوصل لهنا جاي يحس بالطونسيون هذا كوادريسيبس يعني خدام حسب راسو مزيان دونك بروميير سيري
il y a des répétitions. Classe des séries classiques. 2 minutes de repos, attaque le deuxième série à 27 millions. Des répétitions. Au troisième, quatrième série, il y a 7 répétitions. Des charges, maintenant de 7. Les noms, reviens ici. حد هنا كتولدوا ليه ونطلع Céline a improvisé 2 minutes de repos, on déjoue le deuxième série. Il y a 7 répétitions aux 2 décharges, drop 7. Donc, des mains, hop. Céline, drop 7, jouir, 2 heures, 4e exercice. Donc l'exercice sera les cœurs, la machine, c'est-à-dire la machine les cœurs. Ça sera la machine. Donc la première des choses, les régler franchement, بحيث تجي تحت الموني اللي شوفها بالنسبة لي البنات حاجة ثانية الرجل تجي فوق ولا تجي من تحت الموني ديالك تحت الموني ديالك نورا رونجا غادي نشوفها هنا مزيان هذا شوف صافي ديما لو كان ديالي les notes la machine de cœur, les esquives longues. Donc, ça nous les esquives longues. Les mesures, l'orgien, un peu plus touché. Bon, on va toucher une après, allez, 2 secondes, 3 secondes, 3. Gardez la contraction. Bien. Ben, après, je vais la route. Donc, ça, c'est ça que je travaille. On va tirer, c'est le route. Certes, il y a des répétitions. On a 2 séries classiques. 2 minutes de temps de repos entre les de chaque série. Au 4e série d'Aïman, on sera de à cette répétition. Au 2 décharges qui marquent les exercices. Donc, je vais à 2 minutes en dessous de 2e série. Donc, 4e série, c'est la répétition. Les mains jouées de 2 décharges sans temps de récupération, enchaîner directement le drop 7. Ouais.
série là, donc cette quatrième série, l'extension, c'est un exercice. On a l'exercice, ouais, cinquième exercice pour les mollets. On dit vraiment extension mollet du coup, la machine. Donc, je viens. On donne l'exercice d'hier. Cinquième exercice d'Ayman, extension dodo, machine, un démoulé. L'exercice que je vais montrer essentiellement les muscles de l'émoulé, ligament interne et ligament externe. Soit il faut travailler cet exercice, soit des jambes parallèles, soit convergents, soit divergents. Convergent, on touche la partie externe. Divergent, la partie interne. Donc, on a 12 premières séries d'exercices. L'explication est facile. On a partager un en parallèle. Il est parallèle. Un chat. Il marche. Le tiers vient de l'idée supérieure. Donc là, les parents, donc un chat fort. Je garde la posture et l'air. Il va de l'interprétation 2 à 3 secondes. Fort et fin de accadé, des mollets bien étirés. Après la même chose, je pousse en haut, je garde la contraction 2 à 3 secondes et après la même chose. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 et 15. Donc il me chaud l'exercice هذا ما خدمش لي سيري ديالي 8 ديال ريبيتيسيون درت 15 ريبيتيسيون. دونك هاد ليكزيرسيس هاد اكسبسيون ماشي بحال لي زيكزيرسيس اللي دازو ما غاديش نخدمو 8 8 ديال ريبيتيسيون نخدمو بين 12 حتى 15 ريبيتيسيون. علاش؟ لسبب واحد هو المسك ديال المولي هما مسك انديرو. دونك عطيه الطاقم مزيان يعطيه غير السميح شي شويه. دونك هذا من جهه ثانيه حتى البلان دو ريكيبيراسيون ما غاديش يكون اونتر لي سيري كلاسيك ديالي 2 مينيت غيكون 1 مينيت. دونك دو شوز عاوتاني البلان دو ريكيبيراسيون اي لي ريبيتيسيون بين 12 و 15 و لو طون دو ريكيبيراسيون 1 مينيت. Donc l'explication des conseils techniques de l'exercice دائما الشيء supérieur ديالو في ديالي وكان شاد فوق ديال لا كونتراكسيون فوق 2 لا 3 سكوند او كان عطيه المولي ديالي جات الطاقم ديالي جات حتى نحس بالمولي ديالي بيان يسيري عاوتاني جو ريفير لا ميم شوز. دونك هذيك كانت السيري الاولى راني خدمتها. بقاو لي 2 سيري كلاسيك اللي كنخدم فيهم ما بين 12 و 15 ريبيتيسيون ومن chaque minute, on va enchaîner 4e exercice de la 7e répétition. Le terminal de l'échange, drop 7. Let's go! Donc, كانت الترتيب دروك سيت ديالنا ثاني في ليكزيرسيس الاخر ديالنا اكستونسيون مولي دوبلو لا ماشين. قلنا فيها دروك سيت كما شفتوا ما دروك سيت ماشي حاجه اللي مهمه بزاف تحس بالنفس ديال الشغل ديال لا ماشين. دونك كونسيي خدموا بها تحسوا بزاف. Donc, هو هذه كانت لاسيون ديال لي جون. Comme ça, des exercices pour un peu on
دونك نتمنى تكون لا سيونس عجبتكم. ونتمنى ايضا تكون هذه الفيديوهات عجبتكم. الى عجبتكم ديروا اعجاب وتابعونا معنا في الشين نشوفك ديما الجديد. هذا مراد معكم دائما يحييكم تحياتي وفيديو اخر ان شاء الله. نتلاقاو. تشاو تشاو.